عمر، جوري. شو هالحلم؟ كان حلم. يه شكلك شايفة كابوس، ماله حلم أبدا. ايه ايه كابوس كابوس، أنا شفت كابوس وسخيف كتير وما له أي معنى، ما له معنى بنوب يولا. وليش نايمة بتياب امبارح ومالك ماسحة مكياجك؟ يلا غسلي وشك، بابا ناطرك على الفطور ولعلمك لساته مزعوج. مرقة خالدة خانم وخبرتنا، توليب خانم عطتك اليوم إجازة، لهيك لا تروحي اليوم. يلا. شو صار؟ فاقت؟ فاقت وليك جاي. بابا لا بقى تقسى عليها كتير، امبارح نامت وهي عم تبكي، والله وجعني قلبي عليها. غبية، كان حلم غبي مو أكتر من هيك. حاج تبكي. الحكي معك مثل النفس اللي بناخده بعد ما يوقف المطر.